تاوينا كنسنيه هو نكون هني دياوينا كن غير هو تمورت النغدا ذاك ينغوكي نكون هني دياوينا الوكايا النغدا كاينغدا ضيافينا نكون هني دياوينا ما بغانا تروح تقين دي مزيان وثنوفا ما حدا يسل ما نكون نعرف نكون انتو غيا ضارك اكاديمي صح. Je fais appel surtout ceux qui vont régulièrement à Tourir Moussa le 25 juin. Donc si vous allez déjà à Tourir Moussa le 25 juin, تعلموا بلي لا لي بروبليم نخدم مازن شوال نخدم مازن العار نخدم مازن سيتادير نتعدى هضره غير ويدي سنين تاع قبايليت ما يمشطو حنا قلت نتلومو على ويدي سنين تاع قبايليت صح ويدي هضره تاع قبايليت صح نصير ديجا سنا بالزيت التامنت مثلا باش نودنيني عينو نبغى نودنيني هكاكي كل سكواس هكاكي كل سكواس نتعدى في مزدا ونتوريت موسى وقيد الحق واقي اني وازقون يقبلن اتساسن دي ميليي دو جون افدا ثنون باش تزورنا زكا سي بور سو ريكويير موسى دارينا باش نسوسم باش تناويش الخضار سوسمينينا ذا شو قفران داكي اني واغي نمطل داكي فاش تاكيد نتسافر في موسى ود نتسافر باش نسوق ود نتسافر باش نسكر ود نتسافر pour marquer des points politiques Arthur Moussa نتسافر pour se recueillir et pour payer nos respects à la personne qui reste de sa famille, qui est, que vous le voulez ou non, Malika Matoub et Nadia Matoub, ainsi que Assirem et toute la famille. ودنوسي ولا عرفاكي انا غني فوز كاكيون انا البدلي ضربو باش نغني فوز كاكيون ثورة موسى صفرا مليح في التعدياكي صفرا خاطر ذلو الناس وفهمن ذا شو القبايل قلا عمري قال لي كرا قلا عمري نتخسر الهدرة قيم مناكن ماشي ديال خوفي كنو قاذن ماشي ديال خوفي كنو قاذن ولكن الا قتحذرم افانو تحذر مالا مسلم يعني القيمة القبايلية نكون صغار سنمت وتهدر غير يمشطو حنايا ويدينا يدي تسنكا تصرفيقا تغنين فوزكا كوركاز يرنو كسن القدر في فوت ماس كوركاز اسن لا كوموموراسيون ينس ويدينا جو لو رون فو بريسك با بصح سيتادير ما الا زمرنا بحصن د العالي نغمولاش سهلين هذا راه غادي يمضبرن انت كي تموت القبايلي فغا ما تبنو غنفدو ديجا
Glisi dolna, glisi konna, glisi qarban, c'est ça? C'est dirigé la communication, la propagande, Joseph Goebbels. C'est quoi ces méthodes? استعدم في تدفات موسى استعدم فوز كالونيس استعدم فوت ماس استعدم ماتنون في ماس استعدم في خام لوناس ملي كان معطو باقينا استعدمت الي روتور فزورات تمطوث تلقي ماس يارانا غدو تماثنا انفكي ذا منا فلاس يجا اختيد ملك معطوب est un patrimoine أمدلوليس ذي ذا منيس نكرف خلفك كي ندخل فيكم كندخل فاكويس خاطي ذو تمثنا غير فلا يجا اختيد لونس اتنحرز حاجة ماذا سنة تنقل وكال أكنا رانا عديناكو ذا باتريمون وما تنساف مي باشي هذا سمات تاع دايم في دارت قرقازن تلاوين سنو تفهم ترى طوموبيلات لا سيركولاسيون زرع بلوش تقبل مالك تدرت نون سي با فري ثورات موسى سو ني ميم با une commune, ce n'est même pas une daïra, c'est un village qui vivait en paix, qui a eu probablement la chance, la plus grande chance du monde, de posséder un homme, un argaz. Ni bachad nas nkuni un simsakh imzdarni ana ughal nufni karhan argazni. ماشي مش عفيز نديقو يغني قويزن قلموتي سرقي قويزن دلعار أكيد فغان نهدر هضرني ويلي سوسو منك الماء روحنا لينا هضر هادي ويلي تفناك التخديين وزرينا لها ذا شو ذا الحق ذا شو ذا البطل ذا الحق هادي سيونا سي تعبير ملكة اساسان elle est en train de se recueillir quand tu vas te recueillir sur la tombe de ta mère, ton frère, ta sœur, quoi que ce soit. Mais je suis ici pour demander pardon. Pardon, avant de demander pardon à Malika, de demander pardon à Imzarn Touref Moussa. سمحتها ونبقي ضارا كل ماشي ديال غازل خاطر لو كان ديال غازل الصوت نغوت يتسلم مالا اعطيكم الصحة وين الصبر مفاشتا الهضره هاكي دقارغا كاكي ماشي باطل كرابينا راد ملي لاك ثورات موسى حبسه سقسايه اهات تنظر يكون شويطاح اهات بزاف اللون بزاف اللسن ولا شوي دينا بيان سور قبايلي شو دا قبايلي الصح قبايلي الصبر قبايلي نزمر ونشتاقي Je remercie Taouret Moussa aussi petite. Est-ce que l'un de vous a pensé un jour à dire au comité de Taouret Moussa, est-ce que vous avez besoin d'argent? Masrq Misordin, venu le 25 juin, Masrq Misordin, Akun Aywen. Et il est temps, même sur la Taouret Moussa, piétonnière, ton mobile, Alain. Pour que les gens puissent se recueillir dans le calme, sans avoir à avoir peur. أشحال قراشي مشطحني دو فام دينا أشحال قشيشين تي مشطحني دو فام دينا سي نورمال تسمر دينا تسكرم سي نورمال دوا قيد ليكزامبل دوا قيد الموديل زعما جو سويز ان هوم ليبر كثر لا بوفورد الأولبرو ميوتشن كثر هذين ذي العيب هذه فوق موشيك كشي توصل باش تنتنير أفنتعزير مي كوندوليونس
mes sincères condoléances à des sauves avec la laine alcoolisée. ماشي اللعب وبي تبغى تقبايليت صروميت ميريكانيت صالمانيت جاهليات كونسيدير كشتيني وزري راه بلي عرف وليت موسى ماشي القبايل كاينين دي تسن تقول تخبرنا ونقول ما تسن ديفراني نيك فغانا نزار امشي نجيري الحوايج جمتيكي خاطر في التسعين انا تسن فرجن ديكنا علمتك كي تسد. Vous croyez que Hachal Kabilikanik c'est un rachi qui s'attache à la culture amazigh et qui تحويسن افهمن ذا شو تقبيلي تاقي ويثيلن معطوباقي ذا شي قلا يتغني Il y a des milliers maintenant. Regardez les matricules automobiles. Regardez bien les matricules. Et vous allez voir que nous avons des invités. Et nous devons nous montrer en exemple. Nous connaissons la définition de chouillard de ça. Rassakan, askan, vrave, s'tamour faginena. Atlechdem goïgarana. Mais ils ne sont pas exclus. On parle d'une Kabylie inclusif, pas exclusif. C'est ce que vous voulez construire? Nous avons un homme qui vient et qui a en fait compris, et c'est pas depuis aujourd'hui, le rôle, l'importance de la déconstruction des mythes. Parce que la société kabyle, depuis, je peux dire, son indépendance et bien avant, n'a vécu qu'à travers des mythes. Des histoires tirées de l'air pour une population qui n'avait ni écriture, ni culture. Alors c'est quoi la culture kabyle? Mazal, hein? Je suis de la culture kabyle. La culture kabyle دايني دنيغا كثورة. دايني دنيغا كثورة. ذي القدرات على من مولا تموت. ذي القدرات نعلمي تقشيشنين غير تلاوين سن. إلا قمرة ثوض مرثولة موسى أتنزم. فاقيت قبايليت نصح. القراص قبايليت. وين يبغان؟ أفيوزور يرقيق. وين يبغان هذي يسهل يلقيق. هذي يسقم يلقيق. نتروحو سوانوز الفولات موسى تروحو ورا ذينا باش نعقض يسماون قرقاز مثني قرغارة يسماون قرقاز كي نزرع مام قل حياتي شلو كان يقول لي ذاكي دالو ناس فيها يرفد الكلاش الغرون ادي يرفد الكلاش الغرون باسكو غاس يفهمها كان ذا شو تفغان مي ما تشكى عن كي تساوي المدل ما تشكى أنوغال ثولة موسى أتقفل أتوغال لاريزي ناس دولة أو كنت يزيو الزوم أو كنت تموت القبايل أتفغن وعرف نسينا أسقارن باريكزومبل نقران ماشي أتفغن لي زالجيريان ولا شعرافن أتفغن لي زالجيريان نسينا غادي يروح أسيني والله غير حوست عن توريث موسى هذيك بصح ولكن واش بيهم هذوك الناس واش بيهم هذوك هذيك مقبرة ça c'est le dernier des gens des curieux qui veulent connaître ce qui se passe à Tawrat Moussa. Hachmemar ولا شكون دي الزمر ما كنت ترفد نضربوني ذينا نورمالمون ترفد ما ذينو ترفد مرا ذينو سحقيض مرا ذينو سخسر مرا لهوري وتماس ها يميس بوتماس et la coordination et la fondation كويت المعطوب شغل داوسو باش السورة ثقي إلا ويس جن ثورة تكمل ممثل الميثين تكمل ممثل الميثين قلين هضراب
هذا راه بني مدبران دبر فاسد ما بغا ما تسمين بصح من وين مدبران دبر فاسد نكوني ديم قرانن نسن ليستوار دا شوت نزرع الوغ سفهمنيثن بلي تزوارا إلا قل القدر داسنا الزور داسنا عزين ملكة معطوب وتعزين راه ملكة معطوب ملكة الزنجكماس ملكة الصاصان ملكة كافوس ملكة في الجاك واش تاقي تسمى ثورة موسى تسدو غير هو اثني غير داكي داكوغ الوغ ينضبر نوين بوغ اون فوا فات خدم الشوط للصلاح زرا بلي ولاش ولا يدبر ولاش مي ثاقي سي امبورطون خاطر تشدو غير هو خاطر ما تقل عماك السينما تروح ماك ولا يخمن ولا تقنن مازال غاشي عرف تنيطويني كرسيين مازال تنيطويين تباليين تخدمن باش دخل من الجنازة نقول دار الفير باش انا التجميل انا القدر يتنطوف يموت نوزري وين نغمس فاش تاقيد نساس نوزرا مخيرا نعاون ملكة معطوباكي ماشي هي مخيرا تنسدرم وسودا مخيرا نعاون لا فونداسيون هاكينا خاطر لا فونداسيون هاكي راه يخدمن في لاكابيلي راه يخدمن يتزمر تخدم في لاكابيلي هاكي سوا ديزون وتبغي ماراكاكي هاد كابيل تقبيليت من صاحب طار يا راش وغلط كان 1 2 3 viva Algérie. Vous étiez tellement gentil à l'époque. Il fallait un match de football pour vous contenter. Soudainement, ثوران ماشي ثورالم. جيت القدر في ثورة موسى، جيت القدر في السدارث، جيت القدر في ملكة معطوب، جيت القدر في اوسكار معطوب، جيت القدر في فاميلتيس ستعدم وكيدا تعدي. سمحتي مالك يتزكدا من بعد شنكو حشني الحشن قصر نعم الحشا عيني نتوالي. مي justement c'est la majorité silencieuse à Guinée. Ne restez pas neutre. La neutralité, c'est la mort. Impliquez-vous. Vous savez ce qui est juste et ce qui est injuste. نتقصد. Parlez. Merci, à tes conseils.